bien ندوز دابا التروازيام بارتي اللي غنشوفها كريتير دو ريمان. دونك هاد كريتير دو ريمان دارها. دونك شنو كتساعدك باش تعرف واش الفونكسيون كونفيرج ولا ديفيرج بواحد الطريقه ساهله. كيفاش كتضرب الفونكسيون سميتو كدير تحسب الليميت. الا كانت الليميت كتطابق الشروط اللي عطاك غيمن دونك كتقول كونفيرجونس، ما كانش كطابق كتقول ديفيرجون. باش نفهمو اكثر غنقراو البروبوزيسيون او التيوريم. soit f défini par a b dans R plus avec b appartient à R n plus l'infini. Donc كيف ما قلت لكم في الاول R تقدر تكون b ريال ولا plus l'infini et f بوزيتيف. دونك على حساب b غتكون يا اما ريال يا اما plus l'infini. الا كانت ريال عندنا جوج حالات. il existe واحد الالفا appartient à R tel que limite égale à L, ولكن L مالو بوزيتيف يكون بوزيتيف. alors l'intégrale f de t dt converge si seulement si إلا كان alpha inférieur à 1. دونك ما غاديش يكون هذا converge إلا كان alpha supérieur à 1. دونك خصو يكون inférieur à 1. bien deuxième cas il existe واحد الالفا ولكن inférieur à 1 يكون inférieur à 1 tel que limite ديال b moins x à la puissance alpha f de x égale 0 quand x tend vers b moins. دونك على يسار b هنا على يسار b كذلك يقول لك على يسار b. ولكن شنو الفرق ما بين هذه وهذه؟ هنا الليميت 0 ولكن هنا الليميت l ستريكتومون بوزيتيف. دونك ما غاديش تلقى الليميت نيجاتيف. لقيت الليميت نيجاتيف غادي تراد ديك ديفيرجونت. بيان قال لك الوغ لانتيغرال ا بي دو تي دي تي كونفيرج. دونك شنو هما الشروط؟ هي تكون الفا انفيريور ا 1. لقيتي الليميت 0 دونك كونفيرج. لقيتي الليميت ايكال ا 1 بوزيتيف افيك الفا انفيريور ا 1 كونفيرج. دونك شنو هي العلاقه ما بين هذا وهذا؟ دونك لا لاحظتي الفا انفيريور ا انفيريور ا هنا الليميت ولكن هنا 0 ولكن هنا ال. دونك شنو الفرق؟ هو 0 ل ال. دونك الا كانت ال ولا 0 ماشي مشكل. دونك الشرط هو يكون الفا انفيريور ا. مزيان. دونك دوزيام كا بي تكون هي بليس لانفيني ايغال بليس لانفيني. دونك عندنا دو كا. بروميير كيقول il existe alpha appartient à R tel que limite de x tend vers plus l'infini ديال x à la puissance alpha. هنا لاحظوا معايا هنا درت بي موان x ولكن هنا غير x à la puissance alpha f de x égale L خصها تكون بوزيتيف. إلا كانت L بوزيتيف alors إلا كانت بوزيتيف دوز الشرط alors l'intégrale f de t dt converge si seulement si alpha supérieur à 1. يعني ما غاديش يكون هذا converge إلا كان alpha inférieur à 1. خصو يكون alpha supérieur ستريكتومون من 1. بيان دونك هذا هو الشرط ديالنا. دوزيام كان قالك il existe واحد الالفا supérieur à 1 strict. يعني هذاك الشرط هو اللي قلت لكم limite de x à la puissance alpha f de x égale à 0 quand x tend vers plus l'infini alors l'intégrale a plus l'infini f de t dt converge. دونك لاحظتوا معايا هاد الشروط تانو بحال شنو الفرق في الليميت؟ هنا 0 هنا ال بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف ولا 0. دونك خص تكون ليميت تخرج لك اما 0 يا اما بوزيتيف ستريكتومون. دونك الا خرجت لك غتشوف الشرط الا كانت الفا سوبيريور 1 غتقول كونفيرج، كانت ما سوبيريور ا 1 غادي تقول ديفيرج. بيان دونك خصنا نعطيو اكزامبل باش نفهمو ياك. دونك نعطيو اكزامبل مثلا الانتيغرال ديال 0 1 ديال ليكسبونسيال x موان 1 sur racine 3 de t au carré dt. نديرو نقلبو هذا au carré هنا à la puissance 3
غير انا بغيت ندير لكم بحال هكا، راه غندير لك تي غاسين دو تي، ولكن انا بغيت نشوف واش غادي تفهمني ولا لا. دونك يقدر يدير لك كيف ما كنقول لكم، راه كيكونوا الغاز في التمرين. دونك خصك حتى تحل لغز. كيفاش خصك تحل لغز؟ يقدر يكتب بحال هكا يكتبها لك، هي راه كتابه ولكن حتى هي صحيحه، هي راه كونفيرج، هي راه كونفيرج، ولكن خصك تبين لي، باش تبين لي خصك تحل لي اللغز. هو دار لك واحد اللغز خصك تحلو، هذا هو الهدف. دونك الهدف ديالك هو تحل اللغز. بيان. دونك ليكسبونسي ليكس موان زاف. دونك اشنو غادي دير؟ دونك عندك واش ابارتينا ولا بيسان فين؟ دونك هنا فين غيكون المشكل؟ في زيرو هكا غيكون في زيرو، حيت ليكسبونس ديال زيرو هو موان زيرو، وعندنا الغاسين دو زيرو ايكالا زيرو. دونك زيرو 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 يعني ما يمكنش. بيان. دونك هنا عندنا المشكل في زيرو، دونك هنا غادي يكون بي ايكالا زيرو. هنا راه تقدر تقلب، فهمتوا كيفاش؟ دونك نفس القضيه تكون هنا ا اوفيرت بي. بيان. دونك كونفيرج. اشنو غادي ندير؟ غنشد هادي اللي غنسميها انا اف دو اكس، اف دو تي. دونك غنشد هاد اف دو تي، غنشوف غنضربها في شي واحد الحاجه هنايا اللي غتكون هنا بي هي زيرو. دونك زيرو نو هنا غندير لكم موان اكس. عرفتو علاش؟ غندير موان اكسبونسيال اكس، حيت عرفتي علاش؟ حيت التيوريم غادي تقلب فاش كتقول لي بي بي. دونك هنا غادي تولي غيتقلب الاكس، حيت هنا علاش درنا الاكس بي هنا والاكس هنا؟ حيت بي كبر من الاكس، حيت اكس ابارتيان بي. ولكن فاش غادي يولي هنا بي هنا اوفيرت و بي فيرمي، دونك خصنا نقلبو هادو غيتقلبو. دونك غتولي عندنا اكس موان في هاد الحاله هي زيرو. واش كنتمنى تكونوا فهمتوا شنو قلت. دونك لاحظوا معايا هادي العكس، الا كانت اف معرفه من بي ار وبوزيتيف طبيعه الحال، الا كان فيها الشروط. دونك ليميت كوم اكس طون زيرو ولا بليس ديال اش ديال اكس موان على بويسونس الفا فوا اف دو اكس خصها تساوي واحد الشيء، يا اما تساوي زيرو يا اما ال. دونك هادشي علاش كنقلبو. دونك هنا غادي نعوض عندنا في هاد الحاله هو زيرو. دونك خصنا نحسبو الليميت وغادي نضرب في اكس موان زيرو. اكس موان زيرو هي اكس على بويسونس الفا معرفتش شحال غادي نعطيها، ولكن باش تكون سميتو هنا لاحظوا معايا عندنا هادي بلاتي طونفير هنا تي على بويسونس الفا تي طونفير زيرو بليس ايكال ليميت تي طونفير زيرو بليس. ولكن هاد الفا شحال غنعطيها؟ هذا هو السؤال المطروح. هنا عندنا قلنا موان ليكسبونسيال تي، متفقين؟ دونك موان ليكسبونسيال تي. بيان. دونك هنا الفا شحال غادي نعطيها؟ غادي نعطيها انا ان دومي. خصك حتى تبان لك شنو شحال خاصك تعطيها. ان دومي هو صغر من وي صغر من دونك هنا اول شرط تحقق باش نبينها بان كونفيرجونت. دونك غندير هي غاسين دو تي فوا موان ليكسبونسيال تي دونك بلاتي تي ياك موان. دونك غادي تولي دونك غنكمل وغنشوف، حيت هادي واقيلا خصني نصححها، حيت بلي بحال خصها تصحح. دونك بلاتي بشويه عليكم غاسين دو تي فوا موان تي، وهادي هي شحال؟ هي تي فوا غاسين دو تي. غتمشينا تي مع تي غتبقى لي غير تي لتحت، متفقين؟ دونك ضربت في تي
دونك هادي غادي نخليها كيف ما كانت صحيحه. انا كان كيصحاب ليا غادي يوقع ليا غلط، انا ولا كان صحيح. راه بحال هكا باش كيتعلم، راه لما ما صححتيش راسك وهادي دونك راه خصك فهمتو كيفاش، دونك خصكم تفهموا شنو كديروا. يعني انت فاش كتبان لك هنا الداله فكر واش صحيحه ولا خاطئه. دونك هنا خصها تكون اكسبونسيال اكس موان زان. بيان، دونك هنا ليكسبونسيال اكس موان زان، كذلك ليكسبونسيال اكس موان زان. متفقين؟ ليكسبونسيال اكس موان زان. دونك هنا كنحسب ليميت في زيرو بليس، غتمشي هادي مع هادي شحال غتبقى ليا الليميت ديال تي طونفيغ زيرو بليس ديال ليكسبونسيال اكس موان هي ليكسبونسيال زيرو سور تي موان زيرو. دابا غادي تكونوا فهمتوها. انا علاش درت بحال هكا، قلبت هادو باش تبان لكم، وعاوتاني علاش درت باش تخرج ليا الليميت بوزيتيف. الا كنت خليت هادي مقلوبه غتخرج ليا نيجاتيف، انا بغيتها تكون بوزيتيف باش نقول لكم بانها كونفيرجون. كانت ديفيرج غادي نبين لكم العكس. فهمتوا كيفاش؟ هذا هو يعني اش عطيت الفا، بحال عطيت الفا ايكال ان دومي، دونك صغر من ان. هو شرط تحقق. ثاني شرط الليميت ديال هذه هي شحال هي شنو هي ليكسبونسيال ديال زيرو، ليكسبونسيال ديال زيرو هو ان، هذا بوزيتيف. ثاني شرط تحقق، دونك هذا تحقق هذا تحقق. شنو غنقول على هاد دونك لانتيغرال 0,1 ديال ليكسبونسيال اكس موان ان زان سور لو غاز كاري ديال تي على بويسونس 3 دي تي كونفيرجونت. بيان، نعطي دوزيام اكزومبل فاش تكون بليس لانفيني. بليس لانفيني مثلا غادي نعطيها فكر في شي اكزومبل حتى هو يكون ساهل شويه. مثلا شي حاجه سهله، مثلا لانتيغرال اكسبونسيال ديال مثلا زيرو بليس لانفيني موان تي او كاري دي تي. هنا شحال نعطيها مثلا زيرو، دونك ليكسبونسيال نعرفو زيرو ماشي مشكل. دونك هنا اشنو غادي ندير؟ هادي هاد ليكسبونسيال بوزو ليكسبونسيال اكس ليكسبونسيال موان اكس او كاري ايكال دو اكس. اكس قلتنا الفاريابل واخا تبدلهم، ها هي دير اكس دير اكس دير تي دير تي. بيان، دونك بوزو ليكسبونسيال موان اكس او كاري ايكال اف دو اكس. بيان، دونك خصنا هنا واش غنستعمل الاولى ولا الثانيه؟ دونك خصني نشوف هنا مزيان. دونك شنو غنستعمل، واش الاولى ولا الثانيه؟ خصني الفا بعدا تكون بلي كرو ان ماشي مشكل. بيان، دونك عندنا الليميت ديال اكس على بويسونس الفا. هنا عندنا غير اكس، هنا عندك رد البال بي موان اكس ولا اكس موان رد البال اكس على بويسونس الفا ياك في اكسبونسيال موان تي او كاري. هنا كون اكس طونفيغ بليس لانفيني، هنا كيلكو سوا اكس كيلكو سوا الفا سوبيريور ا ان. دونك هادي الليميت حنا عارفينها شحال كتساوي زيرو، حيت ليكسبونسيال قلنا كيغلب الالين كيغلب البولينوم. ليكسبونسيال عندنا هنا موان، دونك تي او كاري بليس موان في ليكسبونسيال موان لانفيني ايكالا زيرو. دونك زيرو غنمشي نشوف هنا، دونك غنشوف هنا غنشوف الفا واش سوبيريور ان، وي سوبيريور ان. اشنو غادي نشوف عاوتاني؟ واش ليميت زيرو وي الفا، دونك نفسها. دونك شنو غنستنتج؟ بان اف كونفيرجونت لانتيغرال. دونك لانتيغرال سي شحال سهلت عليك بزاف، دونك خصك تبقى تقلب البريميتيف هادي حتى غتستعملها لي في البلاصه، غتعرف واش كونفيرجون ولا ديفيرجون. ديال زيرو بليس لانفيني ديال ليكسبونسيال موان تي او كاري ياك دي تي اي كونفيرج. بيان، كنتمنى تكونوا فهمتوا شويه هاد كريتي دو ريمل. راه كدرت لكم قبيله في الاول في هذوك ليكزامبل ديال واحد لانتيغرال دو ريمل اللي كان واقع على هذا الشكل 1 على بويسونس تي على بويسونس الفا.
1 sur t على بويسونس الفا، وقلنا الفا هذيك انت غيكون بوزيتيف، ودرنا في 0 1 و 1 بليس لانفيني. هنا ردوا البال، راه هادي راه حاجه خاصه من هادي.